Bonjour, صباح الخير عليكم. معكم عماد لطفي شيف دي فونت كيا كازابلانكا. غنقدم لكم لا كاتريام جينيراسيون ديال لو كيا سورينتو اللي كتشوفوا حدايا هنايا. هات لو سورينتو تعودتوا كتشوفوه، كاين اللي صاغو كتخالفوا معاه في الطريق، مي هات لا فيرسيون هذه اللي هي لا كاتريام ديال لو كيا سورينتو مختلفه تماما على الموديلات الاولانيه اللي تعودتوا كتشوفوهم. دونك نخليكم واحد شويه تلقيو واحد النظره على هاد لا نوفيل كيا سورينتو. دونك هات لا كيا سورينتو كيف ما كتشوفوا جاتنا بواحد لا فاسافون جديده تماما على لي سورينتو اللي كتعرفوا، بواحد لا سيناتور ليد جديده اللي كتشوفوا هنايا، اون كالوندر اللي هي لا نوفيل كالوندر ديال لا مارك كيا اكطويلمون، لا نوفيل فاسافون ديال لا كيا سورينتو بلو بوكلي افون اللي هو مختلف تماما، بلا سيناتور ديال لي فو اونتي برويار ليد، مع لي زوبتيك كيف ما كتشوفوا فول ليد. وهاد لي زوبتيك فول ليد ils sont دو سيري في لي فيرسيون كلهم ديال لا كيا سورينتو. اشنو جات الجديد في هاد الكيا سورينتو؟ الموتور ديالها ما مختلفش بزاف على لا سورينتو اللي قبل منها، كيبقى ديما ان موتور ديال 2 لتر 2 اللي كيديفلوبي 202 ديال الخيل، 2 لتر 2 202 شوفو. الجديد في هاد لا كيا سورينتو ان لا بواطا فيتاس تبدلات، ولات اون بواطا فيتاس اوتوماتيك اللي فيها 8 ديال لي رابور avec un double embrayage. Ce qui veut dire une boîte automatique fait 8 ديال لي فيتاس، pour avoir plus de souplesse et de confort في la conduite، ولات la boîte à double embrayage à 8 rapports. Donc كيف ما كتشوفوا لو موديل هو هذا اللي كتشوفوا قدامكم. هذه سي لا سورينتو، سي لا فيرسيون اكزيكوتيف ديال لا كيا سورينتو. فيها دي جونت 19 بوس، فيها دي انسير كرومي autour ديال لي فيتر، عندها لي بواني كرومي كولور كاروسري، عندها aussi des vitres arrière surteintées مع la lunette arrière، فيها des barres de toit qui sont chromées، فيها aussi un bas de caisse بواحد لا لام اللي هي كرومي اللي كيعطيها واحد لا سبورتيفيتي واحد لا روبوستيس. اجيو نشوفوا دابا لا فاس arrière ديال الفيكول اللي تبدلات كاريمون على لي موديل اللي كتعرفوا ديال كيا الاولانيين. دونك كيف ما كتشوفوا لي فو اغيير ديال لا كيا سورينتو ولاو اوريزونتو، ما بقاوش على العرض، ولاو بالطول افيك لا نوفيل سيناتور. وسورينتو كنا متعودين كنشوفوها مكتوبه صغيره هنايا، دابا سورينتو تكتبات اون 3 دي شاده لو كوفر اغيير كله. ها هي كيف ما كتشوفوا لا سيناتور سورينتو باش يعطيها واحد القوه، واحد لا بويسونس. وكيف ما كتشوفوا لو بارشوك اغيير لا فينيسيون ديالو في لا فيرسيون اكزيكوتيف افيك دو سورتي d'échappement et une finition chromée. دونك نخليكم تمتعوا بهاد لا فاس اغيير ديال لو نوفو كيا سورينتو اللي فيها لا لونيت اغيير كي سورتانتي. لو ايون هنايا فيه ان troisième feu de stop avec un antenne requin. دونك لو كوفر ديالنا غادي نبداو بلو كوفر اللي هو كوفر à ouverture sans clé et ouverture intelligente. Donc il suffit باش نوقف غير تكون لا فواتور ديالي مسدوده ونوقف ورا الكوفر وهز معايا الساروت، لو كوفر غيتحل اوتوماتيكمون. دونك كيف ما كتشوفوا هاد السياره هذه فيها 7 ديال البلايص، 7 بلاص، لا troisième rangée، لا deuxième rangée ولا لا rangée ديال الكوندكتور مع الباساجي. هاد لا troisième بلاص سوا نستعملها سوا غنهبطها بحال هكا باش تعطيني ليسباس او كوفر كامل. دونك فاش كنهبط لي لا troisième rangée كلها اللي هو بان اكسي تري فاسيل اللي هو هذا، كيبقى ليا واحد ليسباس ديال الكوفر اللي هو كيوصل 616 لتر. كنعاود لكم ليسباس كوفر 616 لتر. هاد لا دوزيام رونجي الي كوليسابل، يعني كنقدر نزيدها لقدام نردها للور، وبالنسبه للناس اللي عندهم لي لون تراجي في التسافيرات يقدروا يردوها للور وميم طون يتكيو الدوسي ديال الظهر انه يقدر يمشي في لي بلاص اغيير ديال سورينتو، سافو دير غيسافر اون بروميير كلاس. دونك هاد لي سياج هادو حتى هما كيتربطاو اوتوماتيكمون هما، وها هو
d'un simple bouton كتربطي كلشي. دونك فاش كنجمعوا لي سياج ديال لا دوزيام رونجي ولا تروازيام رونجي كيولي عندنا واحد ليسباس ديال الرونجمون في الكوفر اللي هو كبير بزاف اللي كيوصل 2011 لتر. سو كي فيدير عرفتي 2011 لتر سي فريمون ان كوفر كي ايمونس كبير بزاف. دونك حنا غنقدروا نسدوا الكوفر سواء بهذا لو بوطون اللي هنايا كيف ما كتشوفوا معنا، سواء ما بغيتش نسد الكوفر بوحدو غنسد لا فواتور كلها، لا فواتور كندير محلوله غندرك على هذا لو بوطون غادي نسدها. سينو غنورك على لا تيليكوموند ها هو كيتسد اوتوماتيك. دونك اجيو تفضلوا معايا نشوفوا الانتيريور ديال هاد لا كيا سورينتو. دونك كيف ما كتشوفوا معايا الانتيريور ديال لا كيا سورينتو مبدل كاريمون. دونك اول حاجه كتشوفوا معايا في هاد لا كيا سورينتو انا غادي نطلع عليها دابا. لا بروميير دي شوز اللي كتجلب في هاد لا كيا سورينتو هو لو تابلو دو بور ديالها اللي هو 100% 12,3 pouces avec un GPS intégré. Ce qui veut dire انني فاش كنخدم ان جي بي اس هنايا كنشوفوا حتى هنايا باش نبقى شاد الفولون ديالي ومكونسونطري على الطريق ديالي ما نبقاش نشوف هنايا فيه الكيداج فوكال بلوس لانتيغراسيون ديال الجي بي اس في هاد لو تابلو دو بور اللي هو 100% ديجيتال. مع هاد التابلو دو بور كنلقاو واحد ليكرون مولتي ميديا دو تري هوت كاليتي اللي هو فيه 10,25 pouces 10,25 pouces avec GPS intégré. La navigation ديالو مزيانه فيها سيستم بلوتوث اللي هو تقدر تكونيكتي فيه دو تليفون على فوا ماشي واحد. دونك بالنسبه للناس اللي عندهم جوج ديال التليفونات يقدروا يكونيكتيهم بجوج. صونا التليفون الاول غيجاوبوا عليه، صونا التليفون ديالي الثاني غيجاوبوا عليه بلا ما يبدلوا لابيراج ديال التليفونات. ومن فوق هادشي عندنا واحد لا سونوريزاسيون كي مانيفيك اللي هي سينيي بوز. ها هي فين مكتوبه. دونك فوزافي ان بوست ملتيميديا ديال 10.25 عندكم ان جي بي اس انتيغري دو تري هوت كاليتي و تري بريسي. باش نقول لكم سي با ان جي بي اس اللي هو كيتيليشارجي، سي ان جي بي اس بري انستالي من عند لا مارك كيا. عندكم اون سونوريزاسيون بوز اللي فيها 12 او بارلور، كنعاود 12 او بارلور وواحد لومبليفيكاتور اكسترن. دونك هادشي كلشي كاين في لا نوفيل كيا سورينتو. بلوس عندكم اون كليم اوتوماتيك بيزون، عندكم دي اسباس دو رونجمون. الجديد في هاد لا فيرسيون هادي انه الناس اللي متعودين على لوفي دو فيتاس ما بقاش لوفي دو فيتاس، ولات اون موليت. دونك il suffit غير باش ندور دي باش نزيد لقدام ان بوان مور ار مارش اريغ وباش نستاسيوني طوموبيلتي ونوقفها نورك على البي. هنا لي مود دو كوندويت كيف ما كتشوفوا فاش كنبدل لي مود دو كوندويت لو تابلو دو بور اللي هو 100% ديجيتال كيتثبت ليا لو ديزاين ديالو. صافي على حساب لو مود باس 5 انايا كيعطيني ليماج ديال لو مود اللي كنسوق به انايا. ومن فوق هادشي كله عندكم ان شارجور اندكسيون ديال التليفون اللي هو هنايا. عندكم اون شارج رابيد اللي هي هنايا. ان بور يو اس بي افيك لي زومبلاسمون دو رونجمون اللي هما متعدين في هاد لا كيا سورينتو اللي ما يكونش هذا الوقت باش نشرحوهم كلهم. اون بلوس دو سا vous avez un toit ouvrant qui est panoramique. Ce qui veut dire soit نحل لا كوفرتور ديال لو توا في البلافون هي هادي فوالا، soit je peux incliner le toit هكا، soit نحلو كاريمون بحال هكا باش يعطيني ان بلو غران كونفور. ومن فوق هادشي كاملو لا فينيسيون ديال هاد الفيكول كيف ما كتشوفوا سي اون تري بون كاليتي دو فينيسيون avec une sellerie cuir intégrale. Ce qui veut dire que la Sorento fait un sellerie cuir intégral avec des sièges à réglage électrique où le siège passager بالنسبة للناس اللي اللور يقدروا يريغليو اوتوماتيكمون من هنايا. Donc vous avez deux boutons pour le faire avancer le reculer وباش نزيد الدوسي ونردو اللور. وهاد لا فيرسيون ديال سورينتو فيها كاع لي سيستيم دو سيكوريتي اللي معروفين منهم لا بي اس، لو اس بي، الفي اس ام، لونتي باتيناج اي تو. وزادنا بواحد الحاجه اللي هي 7 ديال لي زيرباغ. غادي تقولوا 7 ديال لي زيرباغ وي افيك لو 7 ايرباغ جونو. لا، سورينتو ما فيهاش لو 7 ايرباغ جونو. لو سورينتو فيه لو 7 ايرباغ كيكون هنايا. صافي دير اون كا دو شوك لاتيرال وليو باش الله يستر لو كوندكتور مع الباساجي يوقع لهم ان شوك كاين ان ايرباغ كيخرج من هنايا باش يعطيهم بلوس دو سيكوريتي. دونك هاد السياره هادي متوفره في الريزو ديال المغرب كامل في لي شوروم كامل ديال كيا بلو بري ديالها ابارتيغ دو 399,000 درهم.
399 000 dirhams. Donc, سمحوا خليت la voiture درت واحد le bip sonore comme quoi راه خليت le véhicule en état de marche وخرجت ليه la clé من la voiture. Donc حنا غادي نسكتوها. Voilà. Donc هاد السيارة هادي le prix ديالها هو à partir de 399 000 dirhams. وفيها واحد الحاجة مزيانة هاد السيارة هادي فيها ان accès au démarrage sans clé وفيها ان démarrage à distance. Donc اللي غنوريكم دابا ها هي لا فواتور هنا هبطت منها. ها هي غنوريك سوفي باش نوريك على هاد لو بوطون هذا. ها هي غادي ديماري. ها هي لا فواتور اي لا ديماري. لا ديماري او ميم طون كتخدم لكم لا كليم على لا طومبيراتور اللي مسجله فيها. كتخدم لا كليم وكديماري الطوموبيل. هاني دابا غادي نعاود نسكتها جوست ا ديستونس. ها هي ونعاود نحلها الا بغيت. دونك كما قلت لكم هاد السياره فيها لا فاس افون جديده افيك اون فينيسيون واعره بزاف avec des radars avant, arrière ou caméra avec des lignes de guidage, des jantes 19 pouces, une finition chromée, contour latéral des vitres chromées, à partir de 399 000 dirhams. C'est de 30 millions ou 900 dirhams. Ou la finition هذه متوفرة aussi un crédit gratuit à partir de 2799 dirhams. 2799 dirhams. Donc, أنا كنقول لكم مرحبا بكم في لي شوروم ديالنا. اجيو زورونا اجيو شوفوا لا نوفيل كيا سورينتو ديروا ليها تيست درايف بوفي ريزيرفي فوتر تيست درايف في الغيزو ديال المغرب كامل تشوفوها لي كوميرسيو ديالنا راهما هنايا باش يستقبلوكم باش يعطيكم لي بري لي زانفورماسيون. دونك السياره ب 39 مليون و900 ولا مونسواليتي ديال كريدي غراتوي 2799 درهم. تبارك الله عليكم. بون فان جورني اي بون ويكاند. مرحبا بكم.